السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في هذا الفيديو إن شاء الله راح نزوج الباجي بيسو، وراح ندخل الأنثى اللي جبناها بالفيديو الماضي، الأنثى الجديدة اللي جبناها للذكر. هلا إن شاء الله راح ندخل الأنثى مع الذكر، وراح نحكي عن أهم الأسئلة اللي سألتوا عنها بأول فيديوهين عن اللي نزلناهم عن الباجي بيسو، عن الباجي المشرول. في كتير أسئلة سألتوها عن الريش بأرجل الباجي أو الشراويل. هلا بهذا الفيديو إن شاء الله راح نتعرف على هاي الأسئلة، وراح نحكي عن كل شيء بخص هذا الموضوع. طبعا في اشياء جديده تعرفنا عليها بخصوص الشراويل اللي عند الباجي او الريش الارجل عند الباجي. هلا بهاي الفيديو ان شاء الله رح نشوف شو هي الاشياء الجديده تعرفنا عليها بخصوص الشراويل. طبعا كمان مثل ما انتم شايفين بالفيديو الماضي وجبنا الانثى كنا حاطين القش وقفص الذكر. طبعا هلا فكيت القش ركبته على هذا القفص. هون عندنا هذا القفص رح نحط فيه هلا ان شاء الله الباجي بيسو، ورح ندخل الباجي الذكر والانثى على هذا القفص. وهلا رح نسمي بسم الله، ورح نطلع الذكر اول شيء ندخله على القفص اللي رح نحط فيه الزوج، وبعدها ان شاء الله رح نحط معه الانثى. بسم الله. طبعا مثل ما شفتوا من 5 ايام تقريبا جبنا الانثى وتركنا الذكر والانثى جنب بعض على الشكل. طبعا ما راح نحكي شيء بخصوص التزاوج، نزلنا عدة فيديوهات من قبل هذا الموضوع وعن تزاوج الباجي وادخال الانثى على الذكر. اليوم بس راح نحكي عن المواضيع اللي بخصوص الشراويل عن الباجي. هي هرب مثل ما انكم شايفين، هي مثل ما انكم شايفين راح يتعرف على وكيل اللي بهي الغرفة. طبعا امبارح دخلته على هي الغرفة كان بغير الغرفة. هي مثل ما انكم شايفين عم بيلعب تعلوق خضروات. مثل ما شفتوا تقريبا الاسبوع الماضي جبنا هذا الباجي، بس طبعا كنت تركه بغرفه ثانيه، غرفه ما فيها غير طيور. وامبارح دخلت القفص الذكر وقفص الانثى هاي الغرفه لانه رح نزوجهم ان شاء الله، رح نزوجهم بهي الغرفه. وهي اجينا عند الكناري. طبعا هي اول مره بطلعوا من القفص بهي الغرفه. بسم الله. وعلى سيره الكناري، طبعا الاشخاص اللي بتسال دائما عن الكناري، اليوم ان شاء الله رح نروح نشتري زوج كناري جديد. مثل ما حكينا هي الاقفاص رح نخليها بس للكناري، ورح نروح نجيب اليوم ان شاء الله زوج كناري جديد. طبعا هن زوجين موجودات عن شخص، رح اروح اشتري واحد من بين هدول الزوجين. رح احط لكم صور الزوجين على الشاشه، اكتبوا لي بالتعليقات اي زوج نشتري من هدول الزوجين. والفيديو الجاي ان شاء الله رح نشوف الزوج اللي رح نشتريه، ورح نتفقد على شاشه الطيور. من بعد ما جبنا له الانثى طبعا هو اليف 100%، وحتى يعني بيحكي صار بطل يجي لعندي نهائيا لانه بيعرف انه رح ادخله على القفص الثاني اللي ما فيه الانثى. هاي مثل ما شايفين رجع الانثى. طبعا حسب ما واضح من التعليقات اللي اجت على اول فيديوهين نزلناهم عن هذا البادجي، الكل متحمس حتى يشوف انتاج هذا البادجي، وطلبته انه ننزل فيديوهات اي شيء جديد بصير عن هذا البادجي. طبعا حكينا باول فيديو انه طبعا هي اول بادجي بشوفه بحياتي عنده شراويل بالارجل، وممكن نعرف النتيجه او ممكن نورث الشراويل للفراخ ولا لا الا عن طريق التجربه، او نبحث بحيث انه نوصل لشخص ظهر عنده هيك شيء من قبل وجرب انتاجه. طبعا شيء اكيد بحثت كثير عن هذا الموضوع اول ما نزل اول فيديو عن هذا البادجي، وطبعا ما وصلت لاي نتيجه نهائيا. وبسبب انه في اشخاص كثير كتبوا بالتعليقات انه عندها مثل هذا البادجي، بس طبعا ما كان في اثباتات. لهيك صار عندي فضول اكثر انه ابحث اكثر عن هذا الموضوع. وبسبب انه طلبت بالتعليقات انه ننزل اي شيء جديد عن موضوع شراويل عن البادجي، لهيك اليوم هذا الفيديو ان شاء الله رح نتعرف على الاشياء الجديده اللي عرفناها بعد ما بحثنا اكثر عن موضوع الشراويل عند البادجي. طبعا بيسا ما تركنا غير هذا الخيار انه نمسكه وندخله على القفص غصب عنه. طبعا هذا رح نجيب لك الانثى، ما عم يدخل على غير قفص او مبطل يخليني امسكه لانه عم بدخله على القفص اللي ما فيه الانثى. هلا بنسمي بسم الله ونطلع الانثى. بسم الله. وهي جبنا له كل الانثى اللي عنده على القفص. بسم الله. وهلا رح نتعرف على الاشياء الجديده اللي عرفناها عن موضوع الشراويل عند البادجي. طبعا مثل ما شفتوا بعد ما نزلنا اول فيديو عن هذا البادجي، كثير اشخاص كتبوا بالتعليقات انه عندها مثل هذا البادجي، والتعليقات كان مبالغ فيها شوي، انه عندهم ازواج ومنتجه ومشروله من الطرفين، وتنتج فراخ مشروله من الطرفين. طبعا طلبت منهم اثبات او صوره او فيديو عن البادجي موجود عندهم، فما كان في رد نهائيا من بعد ما طلبت الصوره. وفي اشخاص كانت ردت بس كتبت لي انه موجود عندهم من قديم وما في عندهم صور. فالمهم كنت انا ببحث على الاشخاص اللي عندها اثبات او عندها صوره عن هذا الموضوع. وبعد ما شفت كل هالعدد من التعليقات بحثت اكثر عن هذا الموضوع، دخلت مجموعات كثير على الفيسبوك او اي موقع يخص الطيور بحثت فيه. كمان بنفس الوقت نشرت فيديو على الفيسبوك عن هذا البادجي بيسو. على الفيسبوك مثلا بحيث كان في شخص عنده مثل هذا البادجي وراح يكتب تعليق انه عنده مثل هذا البادجي. هلا ان شاء الله ممكن نشوف فورا اللي فعلا كان عنده صوره عن البادجي اللي عنده موجود عندهم على اليوتيوب. ما في حدا او مش بالاحسن انه طبعا على الفيسبوك ينشر صوره بالتعليقات. ايام ما كان في اي شخص كتب بالتعليقات انه عندي مثل هذا البادجي. وعلى اليوتيوب في شخص واحد من الاشخاص اللي كتبت انه عندي مثل هذا البادجي بعت صوره او كمان بعت فيديو للبادجي اللي موجود عنده. وكمان بعد ما بحثت كثير بالمجموعات وبحثت كثير مواقع ما لقيت غير منشور واحد لشخص نشره قبل اكثر من سنه ب 2016 بمجموعه عراقيه على الفيسبوك، مجموعه طيور.
منشور هلا راح يظهر على الشاشة، فيه أكثر من صورة لبادجي فيه بإجره ريش. كمان بحثت مجموعات الفيسبوك، كمان في مجموعة عراقية في شخص نشر فيها صورة البادجي بيسو نفسه، هذا البادجي يعني بسأل إنه إذا في مثل هذا البادجي لا. دخلت على التعليقات، في شخصين كمان كاتبين إنه عندهم مثل هذا البادجي، في عنده ريش بالأرجل، ومشاركين صور للبادجي الموجود عندهم. طبعا واحد من بين الأشخاص شارك هي الصورة اللي راح تظهر على الشاشة هلا، والشخص الثاني الصورة اللي شاركها هي نفس الصورة اللي شفتها بالمنشور، اللي منشور قبل 2016. طبعا هو كمان نفس الشخص يعني اللي نشر المنشور قبل سنة 2016. والشخص اللي كتب لي على اليوتيوب انه عنده مثل هاي البادجي بعت لي هي الصورة. طبعا الصورة ما كانت واضحة، هيك طلبت صورة اوضح، وبعت لي فيديو، صور لي فيديو مباشر وبعت لي الفيديو، وهو الفيديو اللي راح يظهر هلا. السلام عليكم. هذا هو الفرخ، هدول فراخ 2 اخذتهم انا، وكان في واحد ثالث اصفر مثل حكايته كمان بس هرب. طبعا هذا الشخص الوحيد اللي بعت لي فيديو هذا هو للبادجي اللي الفيديو. عنده هذا من بين الحجر الاشخاص اللي بيأثر علقت على على اليوتيوب الريش، انه عنده اذا بيأثر بادجي على في الريش عنده ريش والحجر هذا بالارجل. خرج طبعا نشيله. هو حكى بالفيديو الله انه بعرف عنده قديش 3، بنصحني. واحد منهم هرب. طبعا ما بيقصد انه اللي هرب في عنده ريش بالارجل او مشلول. هو اشترى 3 فراخ كانوا مفطومات جدد، في واحد منهم هرب، وطبعا ما كان في عنده الريش بالارجل نهائيا واشتراهم. بعد ما في واحد هرب بقوا عنده 2، واحد من بين هدول الاثنين بدأ يظهر عنده ريش على الارجل. طبعا بس هي الصور او هي الاشياء اللي شفناها جديد عن البادجي المشرول. طبعا بحثت كتير عن هذا الموضوع حتى وصلت هي الصور، اللي هيك حبيت اشارك معكم هي الصور. متاكد انه في كتير اشخاص بحثت عن هذا الموضوع وما وصلت لاي نتيجه نهائيا. وطبعا كل الاشخاص اللي تواصلت معهم وحكوا لي انه عندهم مثل هذا البادجي او بادجي مشرول، فشي اكيد سالتهم انه اذا كان في عندهم تجربه بالانتاج هذا البادجي، واذا كان ممكن يورث الشراويل للفراخ. فكان في كتير اشخاص كتبت لي انه حكت لي انه عندها جربت هذا الشيء عنده وما انتج بادجي مشرول. وفي اشخاص كتبت انه بالعكس جربوا انتاجه وانتج بادجي مشرول. بس طبعا كله ما كان في اثبات لهيك، يعني ما راح نعتمد عليه. طبعا بكل الاحوال نحن راح نجرب، يعني شيء اكيد راح نجرب نزوج هذا البادجي حتى اذا كان في اجره ريش او ما في، وراح نشوف الانتاج ونشوف الايام الجايه ان شاء الله شو راح ينتج هذا البادجي. طبعا شيء اكيد راح ننزل عنه فيديوهات بشكل دائم، وراح نشوف انتاجه ان شاء الله بالفيديوهات الجايه. طبعا مثل ما انتم شايفين بيسا وحاول يتزوج من الانثى. الانثى طبعا ما تقبل التزوج، طبعا شيء اكيد ما راح تقبل التزوج بما انه واقف قريب من القفص. طبعا بعدت عن القفص، انتظرت شوي حتى اشوف اذا راح يتزوج فورا ولا لا. طبعا ما تزوجت. طبعا متزوج ان شاء الله، بس الانثى لسه خايفه، يعني كمان غيرنا عليها الغرفه، كانوا بغير غرفه امبارح نقلتهم على هي الغرفه. لهون بيكون وصلنا لنهايه الفيديو. اذا في مواضيع بتحبوا نحكي عنها في الفيديوهات الجايه اكتبوها بالتعليقات.